دينا عندها 29 سنة ومتزوجة من مهندس اسمه عمرو في منطقة امبابة. دينا كانت ساكنة في الدور الأول، والدور اللي فوقيها كانت ساكنة فيه والدتها. دينا لما بتروح أي مشوار بتسيب ولادها مع أمها، بما إن يعني أمها ساكنة معاها في نفس العقار وقريبة منها. ولكن المرة دي لما سابت الأولاد عند أمها، فضل الأولاد مدة وابتدت إنها الأم تنزل وتخبط على الباب ما تردش عليها. الأم قلقت على بنتها، اتصلت بأخوها اللي هو أخو دينا وقالت له إني أنا بنزل أخبط على الباب ومحدش بيفتح، تعالى كده نشوف في إيه، وإن أولادها الصغيرين محتاجين لبس ومحتاجين حاجات من جوه البيت وأمها مش عارفة تخش تجيب الكلام ده. جه اخوها بالفعل وفضلوا يخبطوا على الباب ويرزعوا، محدش بيفتح. بما ان هي كانت في الدور الاول وقريبة جدا من الشارع، ابتدوا ان هم يجيبوا سلم ويطلعوا من البلكونة، واخوها يجيب سلم ويطلع فعلا من البلكونة ويخش الشقة. واول ما دخل الشقة فتح الباب لامه علشان تدخل. اول ما دخلوا الشقة شموا ريحة صعبة جدا، فابتدى الاخ يسأل امه ويقول لها هي الريحة دي ريحة ايه. فهي قالت له ان كانت دينا بتقول ان كانت عندهم فار وان هي كانت عايزة تموته، ممكن يكون الفار ده مات وعمل ريحة. والأم قالت له إن أكيد هي دينا قرفانة إنها تخش البيت من الريحة دي، تعالى نساعدها ونخش أوضة النوم وندور الفار ده مات فين عشان نشيله ونمسح مكانه ونشيل الريحة دي. ولكن أول ما دخلوا الأوضة شموا الريحة بطريقة رهيبة جدا، والريحة بالأخص موجودة تحت السرير. أول ما رفعوا المراتب وابتدوا يشوفوا لقوا الكارثة. لو انت موجود معايا عزيزي المستمع ما تنسانيش في التعليق والاشتراك والشير اللي انا بحبه منكم، ويلا بينا نفتح دكان الحكايات. اول ما فتحوا وشالوا المراتب شافوا جثمان تحت السرير ومحطوط عليه صبة اسمنت، وطبعا الجثة كانت في حالة انها ابتدت تتحلل. الام والاخ جالهم حالة ذعر ويرجعوا المراتب دي مكانها وطلعوا بره الشقة يجروا. وكل دماغهم بما ان كانت بنتهم في مشاكل كتير قوي مع جوزها، وجوزها كان من اللي بيمد ايديهم، كان بيضربها بطريقة رهيبة. فكل دماغهم ان دي بنتهم، فجريوا على الاسم ان هم يبلغوا باللي هم شافوه. طبعا الشرطة اتحركت معاهم في أقصى سرعة وراحوا، ولما راحوا لقوا فعلا الجثمان موجود تحت السرير، وابتدت الشرطة ان هي تنقله. وهو كل دماغهم لما راحوا علشان يبلغوا ان بنتهم متغيبة وان الجثمان ده جثمان بنتهم. الشرطة طبعا أخدت الجثة ونقلتها لمقر الطبيب الشرعي عشان يعرف دي جثة مين. وكل الوقت ده دينا مختفية، وكل اللي في دماغ أهلها إن الجثة دي بتاعتها. ولكن تقرير الطب الشرعي طلع إن دي جثة لراجل في منتصف العمر، وإن سبب الوفاة طعنة في البطن من مسافة قريبة. وبالفعل عرفوا ان صاحب الجثة ده يبقى عمرو جوز دينا. ابتدت بقى الشرطة تحرياتها وابتدت ان هي تسأل الجيران عن العلاقة اللي ما بين دينا وعمرو، وطبعا بيدوروا على دينا في كل مكان. الجيران طبعا ابتدت ان هي تقول ان هما كانوا في مشاكل مع بعض على طول، ودايما دينا كانت بتستغيث منه انه كان بيمد ايديه عليها وبيضربها. وان عمرو يعني كان شخصية مش مختلطة قوي في الشارع، كان سلام عليكم وعليكم السلام، ما كانش بيتكلم مع حد ولا بيتعامل مع حد. وفي ناس كمان كانت بتوصفه ان هو كان متكبر. ولكن الغريبة هنا ان دينا مختفية عن الانظار بقالها يومين والجثة بقالها يومين. طبعا الشرطة لما ابتدت انها تعمل تحرياتها عرفت توصل لدينا. دينا كانت مستخبية عند واحدة سودانية، وطبعا ابتدوا ان هم يحققوا مع دينا عشان يعرفوا ايه اللي حصل. ونرجع لحياة دينا مع عمرو كانت عاملة ازاي. الاول قبل ما دينا تتجوز عمرو كانت عايشة مع اسرتها، اسرة متوسطة وحياتهم عادية جدا.
عيلة دينا ما كانوش مقتنعين ان في حب ولا في غرام ولا في الكلام ده، كانوا مقتنعين بجواز الصالونات. وابتدوا بالفعل ان هم يدوروا على عريس يكون شغله كويس ومادياته تكون. وبالفعل جالهم عريس جواز صالونات، وقعد خطيبها 3 سنين. في خلال ال3 سنين دول ما اتحركش من مكانه، ما جابش اي حاجة، فضل محلك سر لحد ما ابوها قرر انه يفسخ الخطوبة. وبعد فسخ الخطوبة ما عداش اسبوع وجالهم عريس تاني لدينا. وهنا الاب طبعا لما عرف ان هو مهندس وافق على طول، والناس كلها قالت ان هو راجل مصلي ومحترم. وطبعا بما ان الاب كان في الراجل الاولاني قعد معاه 3 سنين، ففي الفترة دي قال لا، احنا عايزين فترة خطوبة قليلة. ولكن بعد الجواز ما عداش فترة قريبة إلا الأب طبعا كان شايف بنته، هي سكنت في الشقة اللي تحتيه، شايف بنته إني ما عندهاش أكل ولا عندها أي حاجة، فقال مش مشكلة. فطبعا لما كان بينزل يجيب لبيته كان بيجيب لها أكل، وكان من وقت للتاني بيديها فلوس. لما الزوج بقى شاف ان نسيبه بيجيب لهم اكل وشرب وحاجات، فابتدى بالفعل ان هو يشتغل يوم و10 لأ. ابتدى يقول لدينا ان الشغل متعب وان هو هيسيبه خالص، ما في بيته اكل وشرب، بقى حماه بيغطي بيته اكل وشرب. دينا قالت له ازاي اذا كان ابويا بيجيب لنا النهارده مش هيجيب لنا بكره، فلازم ان انت تستمر في الشغل ده لحد ما تأمن على شغل تاني. طبعا ابتدى ان هو علشان يسكت دينا ويعمل الحاجة اللي في دماغه، ابتدى ان يمد ايده عليها. فطبعا كل لما يمد ايده عليها تسكت وما تتكلمش، فده بقى المفتاح السحري انه يسكتها. وفي يوم كانت موجودة عند أهلها فوق، أبوها لاحظ إن دهبها ما بتلبسوش. قال لها يا بنتي أنا ملاحظ إن دهبك ما بتلبسيهوش خالص، خير إيه الموضوع؟ فطبعا ابتدت إن هي تتلجج وابتدت تتكلم معاه وتقول له يا بابا هو قاعد من الشغل وانا بتحرج ان انا اجي اطلب منك، انت بتديني وبتجيب لي كل حاجة، فبالتالي ببتدي ان انا لما بحتاج حاجة من البيت ابيع من الذهب. وابتدى ابوها يقول لها لو احتجتي اي حاجه ما تتكسفيش مني وتيجي تطلبيها مني. واتكلم مع جوزها وقال له انت سبت الشغل ليه؟ قال له ايه المشكله لما اسيب الشغل وايه المشكله لما تبيع الذهب؟ اي ست المفروض انها تقف جنب جوزها. دينا قالت ان كانت المعاملة بينهم بشعة جدا، يعني كانت حتى في حياتهم الزوجية وعلاقاتهم الخاصة كانت العلاقة بشعة جدا. وكان بعد ما يعمل العلاقة دي يبصلها بقرف ويقول لها انتوا ما تستاهلوش غير كده، يعني كان بني ادم وحش جدا. ويجي يوم يفتح اللابتوب يلاقي كام زرار في اللابتوب بيعلقوا، يتهمها ان هي اللي لعبت في اللابتوب وعملت المشكلة دي وينزل فيها ضرب. وبعد مد الايدين الكتير ده اخدت قرار دينا انها تطلع بيت اهلها فوق وما تنزلوش تاني وترفع عليه قضية خلع. وفي خلال 3 شهور وقبل ما تحكم المحكمة بنطق الخلع ابتدى ان هو يتودد لأهلها ويترجاهم ويعمل المستحيل علشان يرجعها تاني. ورجعت البيت تاني، ولكن بعد ما رجعت له يا ريت ان هو هدي او سكت او اتعظ لموضوع قضية الخلع ده، لكن بدأ يضربها اكتر من الاول وكأنه كان بينتقم. وابتدت بالفعل ان هي تروح عند اهلها تاني وترفع قضية خلع تانية، واهلها برضو ضغطوا عليها للمرة التانية عشان ترجع لجوزها، وقعدوا يقولوا لها انت مالكيش الا بيتك وجوزك وعيالك وهتخربي بيتك وعيالك هيبقى مصيرهم ايه وكلام من ده كتير. وفي المرحلة دي أبوها اتوفى، يعني اللي كان بيصرف على البيت وبيجيب أكل وشرب وبيكفي بنته من مجاميعه اتوفى وما عادش معاها أي فلوس. هو بقى كان بيسيب لها وهو نازل من البيت 10 جنيه على الترابيزة ويقول لها اتصرفي، لحد ما كانت في مبلغ ورثاه من والدها ابتدت انها تاخد منه حاجة في حاجة لحد ما خلصته.
والزوجة كده عملت المستحيل مع الزوج، ولكن مفيش فايدة خالص. فقررت انها هتلم هدومها وهتلم حاجتها وهتمشي من البيت بلا رجعة. ففي اليوم ده هو عرف ان هي رايحة تلم حاجتها علشان تسيب البيت، وعرف ان دي هتبقى المرة النهائية مش هترجع تاني. راح لها وابتدوا يتخانقوا مع بعض خناقة كبيرة. وطبعا ابتدت ان هي تقول له الشقة ملك والدها، العمارة نفسها كلها ملك والدها. فقالت له انا هاخد حاجتي وهطلع فوق وهديك مهلة شهر ان انت تلم حاجتك وتمشي عشان انزل البيت تاني واربي اولادي. دي مش شقتك، دي شقة ابويا. ولما عرف ان في كل حاجة هتسحب من تحت ايديه وكمان هيسيب الشقة اللي هو قاعد فيها، ابتدى انه يجيب سكينة من المطبخ ويهددها بيها. طبعا هي ما حطتش في دماغها، وابتدى يقول لها لا لو ما كملتيش معايا عيشه انا هعمل فيكي واسوي. ابتدت ان هي تدافع عن نفسها بالاله الحاده اللي ماسكها في ايديها. طبعا يمين شمال يمين شمال ابتدت تدافع عن نفسها وتزقه. راحت جت الاله الحاده دي جوه صدره. بقت في المرحلة دي قدامها جثة ومش عارفة تعمل ايه. راحت اخدة الجثة وحطها تحت السرير ورمي عليها اسمنت وجبس، ودماغها ان طبعا ان الاسمنت والجبس دول مش هيطلعوا ريحة للجثة. وبالفعل لما اخوها وامها دخلوا زي ما حكيت لكم في الاول، اكتشفوا الوضع ده، وابتدت الشرطة تدور عليها وجابتها من عند الست السودانية القعيدة اللي كانت قاعدة عندها. ولما جم يحققوا معاها حكت الكلام كله اللي انا حكيته لكم. وما زالت التحقيقات قائمة لحد دلوقتي، مش معروفة ان هي تتحسب دفاع عن النفس ولا ده قتل ولا ايه بالظبط. انا عايزة اسمع ارائكم في التعليقات، ولكن انا ليا الرأي الخاص في الموضوع ده. اني ما ينفعش ان يكون في مشكلة ما بين الزوج والزوجة والاهل رغم عنها، وان هم عارفين ان العيشة دي اصبحت مستحيلة، ويقولوا لها روحي وعيشي عشان ولادك. مفيش حاجة اسمها روحي وعيشي علشان ولادك، لان الموضوع بعد كده بيتحول لجريمة. فما ينفعش ان انا ابقى عارفة ان الشخص ده مستحيل ان بنتي تعيش معاه وارجع بنتي ليه واقول لها عيشي عشان اولادك. وعايزة برضو اسمع ارائكم في التعليقات. قولوا لي رأيكم في الحادثة وقولوا لي رأيكم في كلامي.